بقول لك ايه، انا خلاص زهقت. اهدى اهدى. قالوا لي عوم مرتين في الاسبوع ولعبت، قالوا لي كل كويس وكلت، قالوا لي اعمل دايت وعملت، قالوا لي شيل اوزان وشلت، اعمل ايه تاني؟ هو انت عايز تكبر ايه معلش؟ صدري يا عمور. ايه؟ صدري يا عمور. صدرك الواحد خلاص زهق والله. ده انا كل ما بقى قاعد كل التفكير اللي يجي في دماغي امتى صدري يكبر؟ شاكيرا. امتى صدري يكبر؟ شاكيرا. امتى صدري يكبر بقى؟ امتى. ايه الواد المشكوك في عمره ده؟ من الاخر. سعودي بيقدم. لا مش ده مش ده. سوري معلش ده مكتب. من الاخر، عايز صدري يبقى زي صدرك كده. يا ابن يعني انت اللي حاسبني في صدري؟ لا، واخده مثل اعلى. مثل اعلى. طب ما تيجي اقول لك ازاي نعالج العضله الضعيفه، والنهارده هنبدا بالصدر علشان خاطرك. حبيبي ده من عشمي فيك والله. تعالى اقعد لي بقى كده. ماشي. قلت لي اسمك ايه؟ محسوبك مجونس. مجانس. مجانس. تعالى اقعد يا مجانس. استنى بقى اقوم البس عشان نبدا اقوى حلقه في الدنيا. اعمل بقى سبسكرايب ولايك وشير عشان بعد الفيديو ده مش هيبقى عندك عضله صدر ضعيفه تاني. اهلا بكم في غرفتي المتواضعه. طيب، كتير من الناس بتسال عندها عضله صدر ضعيفه، ازاي تعالجها، تعمل ايه علشان يبقى عندها صدر زي ده. تعال انا النهارده هحكي لك تجربتي الشخصيه، ان ازاي انا كان صدري بالشكل ده كده وخليته بالشكل ده كده اللي انت شايفه قدامك. طيب، الموضوع كله ببساطه ناخده كده جزء جزء، التمرين وجزئيه الاكل، والجزئيه الثالثه دي كده ايه هنتكلم فيها بعدين في الفيديو، في اخر الفيديو شويه. من ناحيه التمرين معلومه سريعه كده وبسيطه خليني اقول لك عليها. طيب، علشان تطور عضله ضعيفه عندك، اولا لازم تتمرنها اكتر من مره في الاسبوع، ده مفروغ منه. طيب، اللي انت بقى هتعمله جوه التمرين ايه هو؟ لازم ان انت تلعب بوزن عالي، تكنيك بطيء، اداء صحيح. يعني زي ما انت شايف قدامك كده، يعني انت شايل وزن تقيل، يعني الوزن اللي انت تقدر تجيب بيه مثلا 10 12 عده، يعني لو جبت بيه 10 عدات ما تقدرش تجيب بيه العده ال 11، لو جبت بيه 12 عده ما تقدرش تجيب بيه العده ال 13، هو ده اتقل وزن تقدر تشيله. طيب، ولما تيجي تلعب ما تلعبش نص عده، لا برضو تشيل الوزن اللي انت تقدر تلعب بيه الاداء ده والعدات ده، اللي هو ان انت تنزل لحد الاخر وتطلع لحد الاخر. بس ممكن يكون الوزن في البدايه خفيف، لكن لما تيجي توصل للعده ال 12 انت خلاص مش قادر تجيب 13، فهو ده اللي احنا وصلنا له، وصلت لحاجه اسمها الفيلير اللي هو الفشل العضلي، وهو ده المطلوب وهو ده اللي انت بتعمله كده. انت لما بتنزل، ما هي العضله عندك بتتقطع في العده السلبيه مش في العده الايجابيه، بمعنى دي كده اسمها العده الايجابيه، لكن دي كده اسمها العده السلبيه. حتى انت لو خدت بالك مثلا في هشام المرجوشي وحسام منصور وغيرهم من الابطال الكبار دول، لما بتلاقيه بيلعب بتلاقيه بيركز قوي على العده السلبيه، تلاقيه بيبطأ كده وهو نازل، لكن ما تلاقوش بيبطأ وهو طالع. تمام؟ ده ليه؟ ده لان الفايبرز اللي هي الالياف العضليه بتتقطع وانت نازل في العده السلبيه. فانت لازم برضو وانت بتلعب ان انت تهتم بالعده السلبيه كويس جدا جدا جدا، تنزل ببطء، ممكن تطلع بسرعه بس تنزل ببطء، ده اهم حاجه في الموضوع كله. يبقى وزن تقيل، اداء سليم، مدى حركي كامل، وان انت تهتم بالعده السلبيه. بقى تعالى هنا ننتقل لتمرينه الصدر اللي انا اتمرنتها، اللي طورت من عضلات الصدر عندي، سواء الصدر العلوي او الصدر السفلي او منطقه الصدر الاوسط. خلي بالك يا جماعه برضو، التشريح عضله الصدر ليه تشريح افقي وتشريح راسي. تشريح افقي ان انت فيه 3 اجزاء، الانكلاين شيست، تمام، وعندك الجزء السفلي من الشيست، وعندك الجزء الاوسط من الشيست. طيب، التشريح الرأسي، عندك اللي هو زي ما بيقولوا اسمها فلقة الصدر. طيب، وعندك التدويره بتاعه الصدر من بره. طيب، عشان ما يجيش حد يقول لك لا ده هو تشريح افقي بس، لا، في تشريحين لعضله الصدر. طيب، وهنا لعبت اول زاويه كان دمبل للصدر السفلي، تجميع بالبلدي كده، تمام. وزي ما انت شايف الاداء، بشيل وزن تقيل، مش وزن تقيل ان انا اعمل بيه نص عده، لا، وزن تقيل ان انا اقدر اعمل بيه المدى الحركي الكامل والاداء اللي هو البطيء اللي انا لسه قايل لك عليه. لان هي معادله، عرفت تعمل المعادله دي هتلاقي تطورات في الصدر عندك بشكل عام يعني، وهتعالج العضله الضعيفه عندك الصدر، ومش هيبقى عضله ضعيفه، ده بالعكس ده هيبقى عضله قويه عندك. يبقى زي ما انت شايف او خلصنا، وبساعات كده بنشد بوزن كده، بتشوف العروق كده وصلت لحد فين. وهنا تاني زاويه معانا اي مكان الدفع للصدر السفلي عندك، انا بحاول ان انا اتكلم بالبلدي، تمام، علشان الكل يفهم يعني.
تمام. برضو ايه بتشيل وزن تقيل بتقدر تعمل بيه مدى حركي كامل، اداء بطيء، وتركيز. اهم حاجه انت لو خدت بالك، انت لو بصيت على وشي انا باصص في السقف، بس انا مش باصص في حاجه، انا مركز، عامل حاجه ماي ماسل كونكشن، عامل ترابط ما بين عقلي والعضله، بس عشان تقدر العضله بتاعتك لازم تحس بيها يعني. وهنا تالت زاويه معانا لعبنا تجميع على الكيبل كروس. طبعا ده بيركز على الصدر السفلي وعلى التكويره الخارجيه اللي انا كنت لسه موضحها من شويه. في التشريح الجانبي قلت لك في فلقه الصدر من جوه، وعندك في التدويره الخارجيه للصدر. انت حتى لو خدت بالك لو بصيت هتلاقي هنا ايه هتلاقيها شغاله معاك بشكل كبير يعني. واهم حاجه زي ما انا بقول لك ان انت تركز وانت بتلعب، وما تبقاش يعني ايه مشتت كده عقليا، لا، لان الموضوع ده هيفرق معاك كتير جدا يعني. على عكس او على راي كابتن جنتي لما قال لك ايه، انا عندي ممكن تشيل وزن خفيف بس تلعب بيه بتركيز وتبقى حاسس بالعضله في الانقباض والانبساط بتاعها. وهنا كنا بنشد شويه بوزن كده بنشوف الدنيا وصلت لحد فين. تمام. بس الحمد لله تبارك الله ما شاء الله في تطورات. وهنا في ثالث زاويه معانا بنلعب تفتيح مع سوبر سيت، هتشوفه كمان شويه. تمام. اهم حاجه في التمرين ده تخلي بالك علشان اصاباته كتير، ما تشيلش فيه اوزان تقيله او اوزان عبيطه وتلعب بيه تكنيك غلط، لا قدر الله نسبه الاصابه فيه عاليه التمرين ده بالذات يعني. تمام. بتركز وبتبقى شايل وزن خفيف. تمام. لان التمرين ده بيطور لك الانكلاين شيست بشكل عالي، والانكلاين شيست هنا اللي هو الصدر العلوي اللي عند عظمه الترقوه. تمام. لو انت من الابطال وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل سبسكرايب ولايك وشير لان ده بيدعمنا. عايزين نوصل 2000 مشترك. وده السوبر سيت اللي معاه بنلعبه برده حاجه لفلقه البنش. يبقى احنا كده خلصنا على الصدر العلوي وخلصنا على فلقه الصدر الداخليه. ونصيحه شباب، انت لعبت بوزن بعد ما تخلص بالتمرين بتاعك تروح ترجعه، اصل دي اوزانك انت، محدش هينظف مكانك ومحدش هيشيل مكانك يعني. وهو في مدرب شغال بس يا ريت يعني نحس ببعض. بعدين بتخش على خامس زاويه معانا، بتشوف اي مكنه عندك بالتارجت او بتستهدف الصدر العلوي. والمكنه دي عندي بتستهدف الصدر العلوي اللي هو الانكلاين شيست والكتف الامامي، بتستهدف الاثنين دول بصوره كبيره جدا يعني. بس وحتى الناس اللي عندها فراغ او ضعف في الصدر العلوي او عندها يعني مساحه فاضيه كبيره فوق، التمرين ده انا بفضل لما بخلص تمرينه الصدر بتاعتي، لان كل التمرينه بتبقى عباره عن بوش بوش بوش. فوانت بتدفع كده انت بتشغل الترايسبس معاك. بعد كل تمرين الصدر انت كده خلصت 50% من تمارين الترايسبس وانت مش واخد بالك، فانت بتزود سويتين ترايسبس في الاخر، فانت كده خدت تمرين صدر كامله وتمرين الترايسبس كامله. لكن انا عن نفسي مش بحبذ ان انت تلعب باي مع الصدر وتراي مع الظهر، لان الظهر بيشغل الباي في نفس الفكره، فانت هتاخد زاويتين، انت كده خدت تمرينه باي كامله مع الصدر، فانت كده هتاخد زاويتين تراي، فانت كده خدت تمرينه تراي كامله. طيب دلوقتي الترايسبس هنلعب بوش داون بالروب اللي هو هنلعب تمرين الدفع بالحبل. تمام. اهم حاجه في التمرين ده ان انت بتطلع لحد النص وبتنزل تفتح الحبل، يعني ما بتبقاش ضامم ايديك. ومحدش يقول لي يا كابتن انت بتعمل الاداء ده غلط، انا عندي اصابه في كوعي فممكن تلاقي الاداء مش مظبوط 100% في تمارين الترايسبس بالذات يعني. فاهم. وهنا بتشد شويه بوزنج ومصر كلها عدت من قدامي وانا بلعب التمرين ده وبصور. هنا بنلعب تمرين الاوفر هيد، ده بيتارجت العضله الترايسبس عندك فيها جزء كبير هو ده من تحت، وفيها جزء اللي هو بيبقى باين لما بتشد وانت واقف. هنا بنتارجت الجزء اللي تحت اللي بيبان لما بتيجي تشد مثلا ايه دبل بايسبس مثلا. هنا الترايسبس هو ده الجزء اللي بيبان فيها، وده الجزء الاكبر في الترايسبس. ولو انت من الابطال برضو وصلت لحد هنا فضلا وليس امرا نعمل سبسكرايب ولايك وشير. وما ننساش بعد التمرين بنعمل 40 دقيقه كارديو بنشكلهم بقى، بس المره دي لعبنا على الاوربت. اقول لك النظام الغذائي اللي كنت ماشي عليه. الوجبة عبارة عن 200 جرام فول وبيض بيضتين كده و20 جرام بسطرمة و150 جرام بطاطس مسلوقة. التمرين بناخد بطيخ بيدينا بامب حلوة قوي وطاقة كويسة جدا في التمرين، وبناخده برضو باخد 5 جرام كرياتين، وانا هنا بستخدم كرياتين بتاع دوريا نيتس، وما تنساش ان انا اعمل عليه خصم كبير جدا يعني اقل سعر في السوق المصري كله. وبناخده معاهم 3 تمرات. الوجبه الثانيه اللي بعد الجيم على طول عباره عن 150 جرام بطاطس وبيضتين و150 جرام فراخ. طيب يا شباب دي الوجبه الثالثه، والوجبه الرابعه برضو نفس الكلام، بتبقى عباره عن 4 بيضات او 3 بيضات وبسطرمه بس، وبنحط عليها رشه ملح ورشه فلفل اسمر وخلاص كده. وفي النص بقى بيبقى فيه ايه، ممكن 3 بلحات مش تمرات، بلحات
ممكن شويه مثلا خيار، خس، المهم اي خضار كده لو لقيت نفسك جعان في النص يعني. الاكل بقى اللي هو الاهم من التمرين، اللي انت عندك التمرين ده كله، يعني شوف بقى انت عملت كل ده وموتت نفسك في التمرين، انت عملت 30% بس من عمليه البناء العضلي او ان انت تطور العضله دي. لكن تعالى اقول لك 70% ان انت تعمل ايه. طيب عندك منهم 60% اللي هو الاكل. الاكل عباره عن ايه؟ ان انت بتيجي في اليوم اللي انت بتتمرن فيه العضله الضعيفه، حتى لو انت عامل دايت بلان، لازم ان انت على الاقل تفتح فيه وجبه. يعني انت مثلا لعبت مثلا النهارده صدر وانت على طول ماشي دايت طول الاسبوع، وانت بتلعبه مرتين في الاسبوع، خلي بالك، ها، لعبت صدر بتقوم عامل ايه؟ ماشي دايت عادي. الوجبه اللي بعد التمرين هتقوم واخدها مثلا شيت ميل، واكل مثلا بيتزايه، واكل مثلا عيش بلحمه. المهم ان انت تاكل حاجه يكون فيها سعرات حراريه عاليه وفي نفس الوقت تكون مفيده. يعني ما تاكليش مثلا تورته ما فيها سعرات حراريه عاليه، ما انت مش قلت سعرات حراريه عاليه اهو. لا، الموضوع هنا ان انت تاكل حاجه فيها سعرات حراريه عاليه ويكون فيها كربوهيدرات ودهون صحيه وبروتين، طبعا اهم حاجه زي ما انا قلت لك، زي البيتزا، العيش باللحمه، الكلام ده كله. تكمل بقيه اليوم دايت بتاعك عادي زي ما انت. ايه اللي حاجه تانية؟ الميه. انت ما تعرفش ان 70% من عضلاتك دي كلها ميه. انت ما تعرفش ان الميه دي بتتخزن في الفايبرز. انت ما تعرفش ان الميه دي بتديك طاقه، بتحرق دهون، بتزود الكثافه العضليه، بتمنعك من الاصابات. انت ما تعرفش ان الميه بتعمل كل ده. يبقى انت لازم تشرب في اليوم من 3 الى 5 لتر ميه يوميا، وفي كده كده 2 لتر اساسي. واثناء التمرين وانت بتتمرن ما بين المجموعات لازم تشرب لك بق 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 كده لحد ما في الاخر تكون شربت 2 لتر ميه في التمرينه الواحده. انت قلت لنا 30% تمرين و60% اكل، في 10% في النص كده. ال 10% دي بتاعت ايه؟ ال 10% دي بتاعت ان انت بتنام كويس، ما بتعملش الحاجات السيكو سيكو، او سواء انت ما بتعمليش لان ده طبعا ده ما بيأثرش على عمليه البناء العضلي. لا ما بيأثرش على عمليه البناء العضلي، لكن بيأثر بيها بطريقه غير مباشره. ازاي؟ طيب تعالى فهمنا كده. انت دلوقتي لما تيجي تعمل الحاجه دي، تمام، اولا حرام دينيا، تمام. انت لما تيجي تعملها انت بتحل مفاصلك، جسمك بيهمد، مفاصلك بتبقى محلوله، فانت هتيجي تتمرن انت جسمك مهمد، مفاصلك محلوله، فمش هتقدر تعمل اللي انا قلت عليه. فاللي هيحصل هنا ان انت مش هتعرف تدي التمرين حقها. فكل الكلام ده كله في البلح. ونيجي لاهم حاجه، النوم. لازم تنام من 8 ساعات الى 10 ساعات ويكونوا بالليل. ربنا سبحانه وتعالى خلق الليل للنوم وجعلنا الليل لباسا. طيب الليل معمول للنوم والنهار معمول للعمل، او اللي انت تصحى تعمل فيه نشاطاتك، الكلام ده كله. ما ينفعش ان انت تعكس الكلام ده كله. بالاضافه كمان ان في حديث صحيح، الناس اللي عامله نهارها ليل وليلها نهار ده بيسبب لك قله في الرزق. لكن ده لما انت بتعمله باستدامه، يعني بتعمله على طول. لكن انت تعمله مره مرتين لا طبعا مش هيعمل حاجه بهدف مثلا ضغط مثلا شغل عندك فقاعد تخلصه الكلام ده كله، لا. لكن انت على طول ده شيء دائم عندك، ان انت بالنهار بتنام بالليل بتصحى، الكلام ده كله ده بيسبب قله رزق. بس مش عايزين نطلع عن الموضوع بتاعنا. المهم ان انت لازم تنام من 8 ل 10 ساعات ويكونوا بالليل. في حاجه اسمها الساعه البيولوجيه. انت بما ان انت شخص ناتشورال وانا شخص ناتشورال برضو، شخص طبيعي، فانت هنا لازم ان احنا ننام بالليل عشان نقدر نستفاد بالهرمونات الطبيعيه اللي جسمك بيفرزها. طيب في ايه؟ ما انا ممكن انام الصبح وجسمك بيفرزها الصبح؟ لا، ما انا قلت لك في حاجه اسمها الساعه البيولوجيه. الساعه البيولوجيه دي هو ربنا سبحانه وتعالى خلق جسمنا في فسيولوجيه معينه. الساعه دي بتقول لك ان في هرمون من كذا لكذا بيتفرز مثلا من الساعه 11 لحد الساعه 1، هرمون بيتفرز من الساعه 2 لحد الساعه 4، هرمون بيتفرز من الساعه 4 لحد وهكذا. لو نمت الصبح مش هتستفاد بولا هرمون، ولو نمت متاخر فانت فاتتك هرمونات كتير انت جسمك يقدر يستفاد بيها. فهنا انت لازم تنام بدري علشان تقدر تستفاد بالهرمونات الطبيعيه اللي جسمك بيفرزها. عرفت ليه بقى يبطل لازم تنام بالليل؟ طيب وحاجه تاني برضو، دي لو عملتها هتزود الصدر عندك 10 كيلو في شهر واحد. ان انت تعمل سبسكرايب ولايك وشير وتفعل زر الجرس عشان هو منزل حلقه تيجي لك على طول. ولو عجبتكم السلسله دي قولوا لي عايزين في الكومنتات عايزين نعمل لكم علاج عضله ضعيفه لعضله ايه تاني، وهيبقى ده هو ده محتوى الفيديو اللي جاي. كان معاكم كابتن عمرو، السلام عليكم.